السلام عليكم خاوتي، ديروا لنا like واللي حاب يشترك يشترك. المهم، الهضرة راهي على l'entraîneur تاع نيجيريا هذايا جوزي بيسيرو. الهضرة تما خرجت على les entraîneurs، bien sûr راكو تسمعوا، mais الكثرة واحد الموقع اسمه وين وين قال لك باللي، شوف، قال لك على حسب المصدر هذا بيسيرو واش قال لهم؟ قال لهم دركا عندي ارتباطات، ما على باليش شحال، ها انتظار. شو واش قال لهم مع الفاف؟ هضروا معاه، قال لهم انتظار الى غاية انهاء التزاماته مع المنتخب نيجيريا في كاس افريقيا. تسمى normalement مور Coupe d'Afrique هذه، normalement على حسب واش فهمت. قال لك يمكن الجلوس معه في طاولة واحدة للتفاوض. دوك هذا انا ما نعرفوش bien صراحه، mais apparemment راه حاكم نيجيريا، ونيجيريا انا نشوفو فيها راهي في طريق الصواب.